حياكم الله متابعينا. هاي عندنا بوفيه قياسات 1.5 متر العرض، النزال 60، ارتفاع 2.20 متر، ابواب سلايت، صاج مالته حراري الصبح، تتفصخ وتنفتح اكثر من مرة. هنا عندنا البوب كل باب طبقة، داخل خارج الصاج طبعا، كيلونات يدات اصلية، وهاي سلاية ضد الكسر مالته، سلاية مالتين سلس. وهنا الظهر شرشوبه يصير، قواعد مالته تتفصخ وتنشد اكثر من مرة براغي. وهذا عندنا السلاية اللاخ قسمين، وهذا الظهر شرشوبه يجي يفتر، هذا الظهر شرشوبه عندنا طبعا تتفصخ وتنشد اكثر من مرة. وهاي الصفاح مالته تجي ست رجلينات، 3 امام و3 خلف. هيك شغل تقدر تطلبه وتحجز معرض ابو مراد، الرقم اسفل الفيديو تقدر تتواصل وياي، وكل الهلا بكم.